شوية بدأت أندم إني تجوزت واحد بريطاني. في برنامج على التلفزيون اسمه كلاركسونز فارم، لو تعرفوا واحد اسمه جيرمي كلاركسون، واحد مشهور، سوى ده البرنامج عن مزرعته، وأنا وجو صرنا مهووسين بهذا البرنامج، تابعنا كل حلقة، فعلا خلاني أبغى أروح أعيش في مزرعة. وفي البرنامج يوروا إنه في محل يبيعوا الحاجات اللي سووها في المزرعة، والمزرعة دي قريبة جدا من موقعنا حاليا، يعني حرفيا بس باقي لنا ربع ساعة ونوصل، فقلنا لازم نروح نشوف المحل ونشوف مزرعة جيرمي كلاركسون. يا جماعة وصلنا المواقف، شوفوا الزحمة. على فكرة يوم جمعة يعني مو ويكند، بس كلنا الناس جايين عشان يبغوا يشوفوا مزرعة الشخص ده والسوق حقه. الحقوا، أتوقع مرة حيكون زحمة. دخلنا. اوكي يا جماعة أخيرا خلصنا. أظن وقفنا طابور ساعة وثلث، ساعة وربع. شفتوا قديش المحل مرة صغير، عشان كده الطابور ضخم، ولما تدخلوا جوا مرة زحمة، ولازم بسرعة تقرروا ايش تبغوا تشتروا. اشترينا حاجات عشوائية، من ضمنها اشترينا ايس كريم لأنه مرة حار. لينا ساعة واقفين في الشمس، بس صراحة استمتعنا يعني. صباح الخير، دوبنا سوينا تشيك اوت من الفندق، معناته اليوم حنرجع لندن. بس قبل ما نرجع حنفطر ونتمشى شوية، نتفرج على المناظر، بعدين حنرجع. جينا لمبنى كان سجن، المفروض عندهم فطور طعام. هذه غرفة المحكمة، في واحد مسجون هنا. ايش رأيكم؟ قلتي ولا لا؟ هنا يقعد القاضي، هنا يقعد الناس اللي بيتفرجوا على القضية. شوفوا الكتب القديمة هذه. اوكي نبغى نشوف غرف السجن دحين. مرة يخوف. أتوقع تقدروا تستأجروا غرفة بالضبط زي دي في لندن بحوالي 3000 ريال في الشهر. It's really cold. وقاعد هنا. اوكي دخلنا غرفة تانية، حس إنه استغفر الله في عفاريت هنا. أعوذ بالله، ما أدري ليه كده جاني إحساس مرة يخوف، أبى أخرج. أحس هذا الشيء مرة يضحك عن الإنجليز وبريطانيا بشكل عام. يعني هذا المبنى صح جميل، بس كان سجن وبرضه بيحتفظوا بيه، محتفظين بغرف السجن عشان تقدروا تتفرجوا عليها. مستحيل يهدوا أي شيء ولا يغيروا أي شيء حتى لو كان سجن. يا جماعة دوبي اكتشفت ليش في بريطانيا كانوا يدونا 8 أسابيع لإجازة الصيف، عشان قبل 200 سنة الأطفال كانوا يساعدوا أهلهم في المزارع، يعني كانوا مساكين بيشتغلوا وإحنا بس استمتعنا بإجازتهم. طبعا منطقة The Cotswolds معظمها مزارع، زي ما انتم شايفين لهم فترة بيزرعوا دي الأرض وقت ما كانوا يستخدموا آلات زي دي. هذا فطور إنجليزي، جو بياكل بيتزا. الفندق ادونا هذه الخريطة عشان يورونا كيف نمشي. احنا هنا بنمشي حوالين القرية كده حوالي 5 كيلو. هاي دخلنا الغابة. جو مصر إننا لازم نتفرج على الطبيعة. أنا الصراحة ما فيها أمشي تاني، مشينا كثير أمس بس عشان خاطره جاية. والصراحة المناظر جميلة، كويس إني بسوي رياضة. أهم شيء دوبنا تضاربنا مع واحد كان بيركب سيارته وسايب كلبانه في السيارة، والصراحة إنه مرة حر اليوم، حتى لو فاتح الشباك لهم، فضاربنا معاه. مو أنا الصراحة، جو ضارب معاه، أنا ما اتدخلت. حاول يهددنا، قال لنا أنا محامي. طيب إيش هتسوي؟ هترفع علينا قضية عشان أنت سبت كلابك في السيارة؟ دخلنا مزرعة. هذا الشيء ما كنت أعرفه، إنه في بريطانيا حرفيا تقدروا بس كده تدخل في مزرعة أحد وتتمشوا فيها. ما توقعت انه كده الصراحة. اقول لكم فرق تاني بين لندن وبين الريف. هنا لو عديتوا اي احد بيمشي لازم تقولوا لهم good morning good afternoon، لازم تسلموا على بعض حتى لو ما تعرفوه. بس في لندن مستحيل، ما حد يكلم احد تاني غير لو يعرفوا، حتى احيانا لو تعرفوا بعض احيانا اسوي نفسي مجنونة. بس في الريف مرة طيبين وكل واحد يكلم التاني. بشكل عام الناس ألطف. ثاني شيء لاحظت اني ما صورت لكم في الليل لانه مرة ظلام. ما
ما في لمبات شوارع، ما في نور ابدا. صراحه كان مره حلو لانه النجوم تبان مره واضحه. طبعا في لندن ما تشوفوا ولا نجمه في السماء، فطول الوقت انا قاعده كده بمشي. بس الشيء اللي احيانا يخوفني انا عشاني عربيه ومسلمه، لما اخرج من لندن اخاف من العنصريين لانهم أكتر بكتير برة المدينة. ودائما ألاحظ لما أكون في دي المناطق ما في أحد تاني يشبهني. كلهم يشبهوا زوجي طبعا، بحس كلهم بيطلوا فيا، ما أدري يعني، حتى لو ما يعرفوا إني عربية كلهم بيطالوا علي وبيفكروا أنتي ما أنتي من هنا. أنتي جيتي من محل بعيد. فبس شوي يخوف، لازم مرة أركز وأنا بمشي لأنه هذه مزرعة فيها بقر وفي حاجات مرة حلوة على الأرض لازم ما أدعس عليها ووسخ الجزمة. فشلنا. المفروض نمشي من هنا بس مستحيل. آسفة، خلاص شفنا الطبيعة لازم نرجع. اوكي شفنا ناس هناك وشكلهم ماسكين نفس الخريطة اللي احنا ماسكينها وهم لفوا يسار، يعني احنا رحنا كده طلع غلط، خلينا نمشي وراهم نشوف لو هم ماشيين صح او لا. لا، اللي كنا بنمشي وراهم رجعوا عشان كلبهم تعب ومو راضي يمشي، حرفيا بس واقف وقال لهم يعني لا ماني ماشي. حتى الكلب طفش وانا لسه بمشي. شوفوا بالله، شوية بدأت أندم إني اتجوزت واحد بريطاني. لو اتجوزت سعودي كنت حكون في كافيه دحين بشرب قهوة جالسة في كرسي. اوكي ضعنا تاني. حسبنا حنخرج من هنا، مشينا كل ده بس ما في مخرج هناك، بس سامعين شارع، فبنحاول نمشي لين ما نلاقي باب يخرجنا من دي المزرعة. انقذوني، حاسة نفسي ابغى ابكي. هاي اخر مقطع شفتوه كان قبل حوالي 3 ساعات. ما اقدر اوصف لكم ايش صار لنا. ضعنا في وسط المزارع ومرة كان حر وانا عندي حساسية من الزرع. قفلت الكاميرا رجعتها في الشنطة وركزت بس في المشي لانه خلاص حسيت نفسي كنت حموت. كل ما نمشي نحسب الطريق صح يطلع انه غلط. في النهاية بس رجعنا. ما كملنا المشية. بصراحة كانت أفشل خريطة في الحياة، بس على الأقل سوينا شوية رياضة. زي ما انتم شايفين اضطريت أغير ملابسي وألبس دا الفستان لأنه كل ملابسي توسخت عشان حرفيا كنا بنمشي في وسط الزرع. فبس طفيت وبس رجعنا لندن. كفاية طبيعة. إن شاء الله أشوفكم في الفلوج الجاي.